يعطيك الصحة. والله بعد والله نخدم professionnel. ماشي ذا سكرة. مثلا وكيزات كي تفيلم انا كاع مع شنو هضرت. هذا دار دارواك. هذا تونس تخدم يا خا. سناد هذا تخدم معاك. يوث مش 102. يا تشرو الدقيق ناس 50000 كاد 40000 و80000 هذا 50000 تشقم. لا لا لكن الكاس ما السلخ جميع صح كي غير اجمعين صحيح. ايش كيما ناوي. لا ذاك الجميع لكن يدب تصيب. مثلا ثارنا ذيك الشيء. مثلا ثارنا ذيك الشيء. ها؟ اش يسدني هذا كان بلاد نواضر اش خماس الكارو كان كان مسا الكارو كي شي كان ما يتواخدم. لا ماشي ولا لان من يدور لا حساب ناس يخدم غوري راسي يتفوت. اش بدل عليك كارو شوف ما يصير. يعني موس توبرا. خاطي تصغر الكارو خاطي ما ديما قريبه ونانا هذا الوقت يعطيك الصحة. شو كاين كيما لي وتصغيرة. لا ما يقال يعني ما تخدمش ما كاع. هذا هي كاملة. يلا هذيك جامي يبدلها ركز. جامي بدلها الكارو شاف مع الكارو ما حوايج الكارو كنت تجمع هذاك. وذي تكساكني واش كنا رئيس ماشي ترى ماشي هذا ماشي اسود داري مالو ما قال هذيك يعطيك الصحة. خلي ذا قال لي انا ذا ولا ذاك. وي كان سنوبحة سنوبحة كارميز خدم هذا كاع côté des inspecteurs. واش يخدم؟ خدمة réparation générale زعما دينا générale réparation كان نواظر نواظر les monteurs les piles شوية شحال قد الهضور mais فيها réparer mais فيها les réparations كنا mais فيها هذاك منطقة اطفال جليز ما واحد 4 قلنا 5 mais فيها réparer كاين نواظر كويت مش ما بين هذاك غانا لونسيان الغاشي تسند غوري تسند bien باش ساعة شوية les problèmes لا هذوك فيه منارة لكن وقيلا ماشي les carreaux كي دار هذاك الكادر زرع زرع مش psychique هذا تخدم كتر بنديست كاين 45 36 ثاني غادي مليح اذا كي خدموا un travail يعني تروندي service الغاشي تروندي service يعني النواظر كي طاسي قلنا تسند يعني كي نواظر يعني de valeur ترقلياسن ترقلاسن خدماسن les monteurs ما صار كدرني les monteurs خدمة موتور ديك فني les vernis ناس نخدمة ça soit avec la chaleur سوبري ناس اللي ماشي طاح من البحر لا ما مشطوحوش غير خاطر ما مشطوح الباب كدر مقر زمير ذاك ما يسد الكدر مقر طاح في الكدر ناس اللي لي كوطيني باش دياس ديكا تعلموا باللي لي كادر تورا نسقي غلايث لي كادر غلايث ما يكون اقلا نساعد ذاك يعني باسكو كاين كادر ينو خلص 600000 شي 50000 50000 50000 خاطر ما كان زرع كل ساعة غير يسبني هذا وين هذا كيفاش الغلبة على البريغ يعجبن تسمى يسبني ديك الساعة ماشي الحاجة غاس خدمة الحاجة خرتينا moins cher mais والو ما كاين dépanner نازرع انت c'est l'origine كي تخدمها هكا صح يعني وساعة مشكل اللي كي خدمنا كان واضرس ايوا ساعة مشكل وخطير وني فاهم ساعة مشكل يا حوايج هذه السن واضرس خدمة c'est monteur. ايه. اصحاب l'opticien كسر الله، كسر الله، les opticiens وصار مشكل انسان. خاطش كاع نيت خالص، روح هناك داخل البرا، روح. عكزنا كاين لي برا يا كاع parce que c'est une Ah ouais. عكزنا déranger embarras 20 000، 25 000، le temps déjà يسوى اكثر، le temps اللي قاعد monter هذاك الحاجة déjà يبقى ندغلاي، خاطر ماشي الحاجة قلنا كان فوذ مفوس دما تلقى ربي الحاجة تكسد côté الى القيسيس، الى الحاجة اللي تدمر القيسيس ما لابيس صابو في le temps. يعني شي تصاوير الحقيقي كان. ورقبي راه الحقي وزرع راه même pas شحال الحقي ثورة. ما عرف شحال الحقي. صراحة موسى. تصغي ما راهم بانو خلاص. Handicapé. Ah ouais. والله فور بيكو يتسطف راه الحال، c'est tout. صراحة رومي كان مكشم. ايوا هاتيك صح. يعني ذاش يعني الصرامه. ترى بعد فاك هذيك les problèmes كاع ساعة شي طوح طوح ساعة كان هكا هيا. والله عرفت اشتكي. تطاف يعني كتروحها. ماشي pour de bon. لازم رايدين لو كانوا يسلم كان خدمة خدمة غاش تخدم هكا يقواس هكا par hasard واقي ما. إيه باش يتحمر كتخمر la ville. ملاح واش خدمة manger bien هذا الصا bien. حوس. لا صديقه bien. عندي السلامة. صوالح هاك. عندي غير تروحوا. هذيك القدر كان هكا par exemple الله تركيا نهار فرنسا انا. صافي اخي كنت تزكر في البحر. زكر مع زكرة. ماشي ذا حوس. ذا حوس هذيك ولا تونس ديك ولا صديق. الجزائر عندي. لا sérieux. عندي الجزائر عندي. الجزائر نحمل نروح نحمل هذا الحوس من مرمدي هذيك ولا السنة كاع حوس هذا. Ah bon. خدم l'autoroute ناري فوكارا. الجزائر حوصت شوية. حوسها الجزائر تروح. Non l'Algérie. تروح ارديس هكا سنة علاش. لا الجزائر اكل l'Algérie. الجزائر روح راه النبع روح سنة تاكل روح سكيك مالوش سمطين déjà ونو بريد. شحال يعني كشتيني كمي خدمة يخدم كي نواظر. خدمة كي نواظر نايز مراك انا واحد 5 سنين ياك ميكش ما préparation ياك خير البيع خير دعضة السنز. هكا. نعتبر سي خديم يتشدو بيع. غنظرك يخدم. ايه الا toujours الا قد طفى الحاجة تزرع باللي كان كاس خدمة قبل ما كان ما تقول الحاجة الناس تسنى يا عمي. ما تسنى هذا ما كنت في دارها. يمكن سكرينا كاع قد نواظر مقريت ساعات ماشيين داكي مثلا تقعد. غير اللي مويا وش غير اللي اللي شوية عندي سليمي. اني دمثونا. الا فهمنا. لم يصير الحيضة كاع حرشه. يعني زكاد. زكاد. انت ماشي d'origine. والله تنادي ام بي راك كاع اللي large كي carré خدمة سيس خير وكا خاطر ما عندك حاجة زاد كاع تخدم sur mesure الحاجة تقول لك كاع توجه. زمرت تجنح. هكا صافي تسحقض ابغى حرشه. حرشه ولا quelque chose de bien كا كاع بالك تخدم هكا لا نواظرك. فيها les produits هناك تسبسيض la matière خدمة liquide mercure هكا تفاد degré par degré تريكلات les produits niveau de vie العباد niveau de vie les produits تريكلات. كي عندي السلام. كي السلامة السلامة خدمة على الحاجة لا لا. الشر ان كقلات ولا كا شوري خدمة هكا كاع كوالس نهار parce que je déplace هكا باش les déranger مونيت تلقى الحوايج. شيني اخر كي تساكن اخر وقف وتسهل شيني. هو côté d'inspecteur de travail كان ماجد هذا يوم هذا سدود ماجد روح هذاك روح. يعطيك الصحة. السلام عليكم. السلام عليكم. شنو هذا مداك اللي سوق هذا مداك. يعني كيزرد السيدة كي كيخدم يعني يتروندي service الغاش. يتروندي service يخدم يتاوي دار ميس. يعني شحال هي تصنر؟ تصايا تصايا. شي تستعمل الشيمياء؟ توعد موضع توعد les cadres. الصرف تصاويض الصرف. الصرف. ها؟ الصرف 200. الصرف. يعني تسمعاون ما كوكو. ايش يخدموا الشيء؟ كي اخرين كي الخدمة يخدم. ايش يخدموا الشيء؟ السوق شوية نوضع. واه. تمعاون كوكو. تمعاون. يعطيك الصحة. اي ميرسي. شي الصون ما راك يخدمنا كان الوضع؟ شنو ايه اش يتناض ديك يعني؟ ها؟ اش يتناض؟ العبد يحضر مش شليك شوية handicapé يجود مش كان كان يخدم يعاون ربي يعاون دايما. يعني عجبك الحالة كي لا ما واش عجبني ما خدمني عجبني طراوش. دا فحشوش bien. تسميت تخسر كيفاش. يعطيك الصحة. صحيت.